بدل ما زغرت نهار عوضك يا رب. اهلا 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 يا ام فتحي يا غاليه، الف الف مبروك يا اختي، عقبال ما تفرحي بعيال عيالها. عيال عيالها يحيينا ويحيكي ربنا يا اختي. والنبي يا اختي ما في اسرع من الايام. طب تصدقي بالله لا اله الا الله، انا بيتهيألي دلوقتي اني ما فاتش كتير على ولادي احمد، ده زي ما اكون اول امبارح. طب انت عارفه يا خالتي، انا ما شفتهاش فرحانه بحبة البدريه زي ما فرحت بسميحه. والنبي يا اختي ولا حتى حسيت بيها لما خلفت، ما حسيتش بغلاوه الواد خالد ابنها الا النبادي لما جه حبت عيني ونام في حضني. ربنا يفرح قلبك كمان وكمان، وتلميهم حواليكي كده زي الكتاكيت، ولاد اسم الله فتحي، ولاد مديحه، ولاد احمد، ولاد محمد ان شاء الله. يا اختي ايه الكلام الحلو ده، يسمع من بقك ربنا. امال فين سميحه يا خالتي؟ سميحه جوه في اوضتها، خش لها، اصل اللي جاي عليها بالنوم وقله الاكل والوحم. يا اختي طمنيني، معرفتيش بتتوحم على ايه عشان نجيبه لها؟ ده لو لبن العصفور هجيبه لك. يلا بقول يا سميحه. هقول لك ايه بس يا احمد، هو انا عشان حامل يبقى لازم اكون بتوحم؟ انا مش بتوحم على حاجه خالص. ما ينفعش يا ام هاشم. هاشم؟ هاشم مين؟ هاشم ابننا. هاشم مين؟ عيب عليك يا شيخه. اتفضل. الف الف مبروك يا احمد. مبروك يا سميحه. ما اسمهاش سميحه، اسمها ام هاشم. من غير مقاطعه يا احمد، هو احنا لسه عرفنا هاشم ولا ام هاشم؟ ان شاء الله ان شاء الله ام هاشم. يا صباح الخير. صباح الخير. خليكي مرتاح يا مرات ابني، يا طيبة يا أميرة، يلي الخير بيسقط من كلامك ومن خطوتك. الله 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 الله، ده إيه الدلع ده كله؟ هتيجي غير بقى. يرضيكي كده، يرضيكي كده يا حاجة، تبقى حامل أم هاشم وما تتوحمش. مين أم هاشم دي يا ابني؟ أنا يا نيل. يوكتك إيه يا أحمد؟ أنت خلاص عرفت إنه ولد وسميته كمان؟ بصراحة وقال اللي أنت بتقولها من قلبك دي، جبتها منين؟ إن شاء الله ولد، بإذن الله ولد، يا رب ولد. يا رب يا حبيبي يديك وينولك كل اللي انت بتتمناه. تسلمي لي، انا هتكل على الله اروح المشوار اللي قلت لك عليه واخد خالد معايا. برضو مصر تعمل اللي في دماغك يا احمد؟ ايه عاوز تعمل ايه تاني؟ وهتاخد خالد ليه؟ معلش يا امي، انا هتكل على الله وسميحه تقول لك. لا لو هتنزل خدني معاك. انت لحقتي يا نينا. يا حبيبتي انا كنت جايه ابارك لك واطمن عليك، والحمد لله اطمنت. هسيب لك بقى مديحه عشان تقرصك من ركبتك وتحصلك في جمعتك. ربنا يفرحك بيها يا امي. يسمع من بقك ربنا يا ابني، وربنا يفرحك ويرزقك بالخلف الصالح. السلام عليكم. سلام ورحمة الله وبركاته. على فين يا جوز بنتي؟ رد على عمك الحاج، وهول مرة اعرف انت رايح على فين. ان شاء الله رايحين نجيب شوية طلبات لسميحة، وبالمرة نجيب حاجات المولود. هات كل حاجة، بس اوعى تقرب لحاجة السبوع، انا عطار ودي شغلتي، ولا تبقى عيبة في حقي. والله انا ما سمعتش قبل كده عم مش عيشة. ايه حاجات السبوع؟ يعني لا شمع ولا غربال ولا هون ولا مغات ولا ابريق. مش معنى لبريق؟ عشان لبريق بيجي للولد. طب والبت؟ البت بتجي لها قلة، واحنا في لبريق ان شاء الله. الله ينور عليك، شفت يا اما، ابريق ابريق مش